أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وما الله يريد ظلما للعالمين. فما الله يريد ظلما للعالمين. وما الله يريد ظلما للعالمين. فما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولله ما في السماوات وما في الأرض. وإلى الله ترجع الأمور. وإلى الله ترجع الأمور. وإلى الله ترجع الأمور. وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. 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 تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. पढ़िए। منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون. وأكثرهم الفاسقون. فأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. وإل وإلى الله ولله ما في السماوات. ولله ما في السماوات في الأرض दोबारा पढ़ो. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.